السلام عليكم البنات، كي عاملين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى la vidéo ديالي يلقاكم نتوما في اتم الصحة والعافية ان شاء الله. غادي نبدا بالفيديو ديالي بعدا بالصلاة على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. البنات، غادي نشارك معكم في هذا la vidéo هذا طريقه كيفاش تحتفظوا على l'avocat ولا طريقتي انا بعدا الخاصة كيفاش كنحتفظ عليها في المجمد. كيف ما كتعرفوا، دابا l'avocat هاد الايامات راها رخيصه، استغلوا الفرصة وخذوها وخبعوها في المجمد. فوق ما شهيتو وبغيتوها كتلقاوها، حتى ولو طلع الثمن ديالها، المهم كتلقاوها نتوما مخبعينها في المجمد. كيف ما كتشوفوا البنات، بالنسبة للتنقيه ديالها راه ساهله، المهم راه كلشي غادي يعرف ينقي l'avocat. المهم غير فيديو بسيط وبغيت نشاركو معكم، قلت علاش لا ما نشاركش الفكرة ديالي مع بنات هكا مبتدئات ولا اللي معمرو خبع l'avocat في الفريغو، ولا كاين اللي كيخبعها هكا صحيحه. نوريكم الطريقة ديالي الخاصة مبسطة باش تشوفوا كيفاش كنخبعها انا. كيف ما شفتوا دابا نقيت، غادي نقيها كاملة ومن بعد ما غادي نقيها نتوما معايا. نتمنى تشوفوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا الطريقة كاملة. ودابا البنات، ملي كنقي l'avocat كاملة صافي، غادي ناخذ واحد بلاطو، غادي نعمل فيه واحد البلاستيك غذائي صافي، وغادي نبدا نقطع هاد l'avocat هادي. بعد ما قسمتها على جوج غادي نولي نقطعها عاوتاني على جوج. انا البنات كنعمل الطريقة دي صراحة ونتمنى تجربوها، غادي تعجبكم. طريقه اقتصادية وما تبقاوش تجبدوا l'avocat كاملة. بعض المرات كيكون عندنا البنان قليل ولا افراد الاسرة قلالين وكتجبد كمية كثيرة وكيبقى داكشي غير كيضيع. اللهم اعملوا بحال هكا طريطفات، غادي تبقاو تجبدوا القياس اللي بغيتو نتوما. ولا بعض المرات كتكونوا عاملين بزاف د العصائر، المهم غادي تجبدوا القياس اللي غادي ترتاحوا ليه وفي نفس الوقت اللي ما غاديش نضيعوه. البنات، ملي غادي تقطعوها بحال هكا غادي تعصروا عليها واحد الحامضه ولا نص حامضه، مهم باش كتبقى محتفظة على اللون ديالها. عاود ملي عمرت لي داك البلاطو عملت ثاني بلاستيكه وبديت كنقطع صافي البنات. ومن بعد لويها مزيان البنات بالسلوفان وعملوها في المجمد. من بعد ما كتجمد لي دوك القطع ديال l'avocat صافي، كنعملها في بلاستيكات صغارين وكنحتفظ بها وكتبقاو تجبدوا القياس. نتمنى البنات ال partage، نتمنى ال partage، تبارطاجيو فيديو مع الاصدقاء والاحباب، واللي عجبته الفكرة يخليها لي في التعليق. وشكرا بزاف على المشاهدة، شكرا، جزاكم الله الف خير.